السلام عليكم. كما شفتوا خواتاتي، راح نعمل اليوم معكم ميشافه نتاع المطبخ على شكل اوروبا. يعني نعمل هذه وراح نزيد نعمل معكم واحده اخرى عملتها بالجلد والميشافه او كما نقولوا سربيته على حسب الكولر اللي تبغيه. انا عملت هذه في الاورانج، يعني وراح نعمل معاكم وحده باللون. نحتاجو منشافه، راح نعمل منشافه باللون الاحمر وندخل عليها الجلد الاسود، ونحتاجو الدونتيل يعني بيي. نحتاجو ايضا يعني انا نوري لكم الطريقه وانتم كل وحده وكيفاه تحب تزين هذا المنشافه نتاع المطبخ. راح نعمل هذه وحده في الاسود والاحمر، ونعمل وحده في الاخضر والابيض. يعني راح نعملوا هذه مع بعض والاخرى نعملها ونشوفها واجده ان شاء الله. الان بطبيعه الحال نحتاجو السنتر تاع لي بيبي اللي راح نقصو. نحتاج هذه فقط. راح نحتاج هذه فقط، او اللي عنده لي سنتر وتجي فيهم هذه يمينه في الوسط. انا قطعت هذيك اللي من وخليت غير هذه فقط، نقدروا ايضا نستعملوها. الجلد هنا عندنا راح ناخذ السنتر تاعنا نحطوه هنا، يعني على حساب هذه باش كي ندخلو من بعد في العنق هكا نديرو 4 صبيعات. نعاود نكمل هنا، يعني راح نقص هنا يعني نشوفوا السنتر تاعنا هنا وين يلحق تاع يعني هذا. شوفوا هنا من هنا وين يلحق نقصو. الان هنا نطوه كيما هاك. الان راح نعملو هكا قوس كيما الصدر، الشكل تاع الصدر هنايا. تحصلوا عليه كيما هاك. الان راح نعملو العنق. يعني نعملو حوالي اسبوع هكا.
يعني هذا هو العنق. الان واش راح ندير؟ نزيدو نقصو شويه من الجلد. راح نجيبو الجلد ايضا، نجيبو المشافه، راح نعبر العرض تاعها من لهنا الجلد على حسب الجلد. نجيبو الجلد هكا، يعني من هنا لحد تاعو. نعملو نتيما تبغي ديري كيما هنا درنا هذا كيما هنا درنا هذه، يعني حوالي شبر هكا. تبغي تعرضي فيه، تبغي ديريه صغير، راح نقص انا هكا، نقصو مستطيل. نرجع لكم حصلت عليه كيما هاك. الان واش راح ندير؟ راح نفوت كامل على هذه صاير داير بالبي. انا راح نستعمل البي الاحمر، تبغي ديري بالابيض. انا مي راح ندير اللون الاحمر والاسود، راح نستعمل البي الاحمر. راح نخيطه كامل صاير داير، وهنا ايضا في العنق، ونكملوا الباقي ان شاء الله. راح نكملها صاير داير، نشوفوها هنا. بعد ما كملت البي خدمته صاير داير في العنق وهنا مع الطرف. الان راح نعمل الدانتيل، نبداه منا ونخيطه ايضا صاير داير، ولكن راح نعمل كل كل صباعتين راح ندير ثانية، يعني ششفو. راح نخيطه كامل هكا صاير داير، ونرجع لكم ان شاء الله. تحصلوا على الصدر هكا. بعد ما كملنا هك راح نعمل هذه الحاشية، نعملها هكا، او ربما راح نعمل هذا الدانتيل الاورغانزا هذا، يعني يشوف لي يخرج لي شباب. راح نعمله ربما راح نعمل هذا، راح نعمله نفس الطريقة. كل يعني نتبع وين راني دايره هنا هذه الثنيات، يعني راح نتبعهم وندير نعمل نفسهم، نخيطه كامل صاير داير. نرجع لكم ان شاء الله. البنات عجبني هذا الشكل هكا. شوفوا نعطيكم فكره، تبغوا ديروا مفرش ايضا شوفوا يخرج شباب. تخيلوا هذه بلي مكاش، يعني مفرش يجي رائع. نعطيكم هذه فكره جات في بالي قلت نقولها لكم. راح نخيطه ونرجع لكم ان شاء الله. وهنا بعد ما كملت هذا الحاشية الحمراء، هنا تبغي تخيطيها بالخيط الأحمر
باش هاد الخياطه هنا كامل ما تبانلكش وما تزيدي ديري فيها والو لهنا، فقط تزيدي تزوقي العنق. او تبغي، انا الان راح ندير هذا الطنطان تاع الورده، راح نعمله هنا كامل هكا باش ندير لك هذه الخياطه البيضاء، وراح ايضا نزين بها العنق ونشوفوه كامل ان شاء الله. هنا راني كملتها. الان راح نعمل لها حزامات، نعملهم من نلصقهم باش كي نديروها في العلاق تاعها نحزموها منا باش تجي هكا شاده روحها. نخيطوا منه خيطه هنا. بعد ما كملت هذه القطعه راني لصقت لها هذه الحزامات. الان هذه نحطوها بجنب. راح الان نرجعوا القطعه اللي من التحت. انا هنا عندي هذا المنشفه ماهيش طويله بزاف، لذلك هنا هذا الجلد راح نلصقه فقط مع الطرف يعني، ونخلي هذا هكا هابط. اما بالنسبه للاولى هذه اللي عملتها يعني عندي المنشفه كانت منشفه طويله بزاف، عملت فوقها هنا، عملت فوق منها، ولكن هذه عندي ذي المنشفه في الاحمر قصيره. راح نلصق الجلد هكا لصقو، وقبل ما نلصقها راح نعمل هذا الجلد بالبي الاحمر كامل صاير داير، نعملو نرجع لكم ان شاء الله. هنا بعد ما درت له كامل البي راح نلصقو في هذا السربيته او المشافه ونرجع لكم ان شاء الله. بعد ما لصقتها في المنشفه راح نعمل هذا البردات اللي درتهم في الصدر، راح نعملها كامل هكا صاير داير باش ندير هذا الخياطه بالابيض يعني. واللي يبغي يخيط بالخيط الاحمر باش ما تبانلوش الخياطه يخيط. راح نكملها كامل وشوفوها. وهذه كملتها يعني، درت لها هذا الوردات هنا هكا لصقتهم ونشوفوها كامله معلقه ان شاء الله. يعني هذا المعلق درت له هذا الورده هنايا. انا راح نحزمها منها. وهذه بعد ما كملناها راح نعمل اللي قلت لكم في الاخضر بنفس الطريقه، وربما نديرلها تزيين اخر. المهم اذا اعجبتكم المشافه نتاع المطبخ ما تنسوش تعملوا لنا لايك. اذا كنتوا جداد في القناه ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا الجرس كي يصلكم كل جديد. وما تنسوش ايضا تبارطاجيو الفيديو فيما بيناتكم مع اصدقائكم واحبابكم كي تعم الفائده. والى لقاء اخر ان شاء الله، الى ابداع اخر، ومع السلامه.